تودزي نوارة عيني. افريقي الغالية، شوفوا les stars داخلين، les rouges، les bleus، les هاي جات الجمعية. les du village داوين حتى دقيقة 90 باش ينيكو. شوفوا les stars داخلين، les rouges، bleus لابسين، هاي جات الجمعية. ال village داوين حتى دقيقة 90 باش. قبل باهي وزينة، وان شاء الله ربي معانا. نحن اليوم نربحوا هكا الانتصار. تكون النتيجة؟ 4 بشيء. ان شاء الله نكاليفو ان شاء الله، والحمد لله ناس قسنطينه مكرمين ومضيافين، الحمد لله يا ربي. وديما وتجسدت كلمة خاوه خاوه على ارض الواقع، ناس داونا لديارهم بيتونا، الحمد لله يا رب. 1 2 3 vive l'Algérie. بصراحة شعب خلوق، يعطيكم الصحة، بلاصة جميلة جدا، من أحسن البلايص اللي شفتها في les voyages اللي عملتهم الكل. بصح حتى شعبها خلوق، متربين بكرم الضيافة، وشكرا. وإن شاء الله نحن شعب واحد، وإن شاء الله نشوفوا spectacle مزيان بين الزوز، كي نترشحوا كيف كيف، والجاي خير إن شاء الله للنادي الأفريقي، جمهورها ديما معاها. قسنطينة هي اكبر équipe apparemment في البلاد، مزيانه على الاخر ما شاء الله. فرحوا بينا، يعطيكم الصحه. كهو ان شاء الله اللي يربح اليوم صح عليه، واحنا ديما معاها، هذه الاخر نفس في حياتنا ديما معاها ال club، راه دي الاخر وين تمشي ديما معاها، وجيبوها يا الولاد هاي. ما فركسوناش مش هكاك، راه برشا تفركيس، راه تخش انا جايبين، يرحم والديكم، اما ناس ملاح برشا هنا. كان الاستقبال من الانصار. يرحم والديهم، استقبال جميل جميل جدا، كيما استقبلنا ما احنا كيما ردوا المثل هما. ولاية قسنطينه كيفاش شفتها؟ من احسن المدن، يرحم والديهم قسنطينه، يرحم والديهم والديهم. تكون النتيجة؟ ان شاء الله مربوحه ال Club Africain. ça va، ما كان حتى قلق مع جماعة قسنطينه، على خاطر نحن جونا باهي. ماك تعرف انت مزيانه برشا قسنطينه، لقينا كان ترحاب وجو فيها، وعملنا شيخنا فيها وكل شيء، اما شوية شوية معناها قلق juste، قلت لك كان في الحاكم وفي التفركيس، هذا هو الحاجة اللي قلقتنا، وان شاء الله نربحوكم اليوم وربي معنا. اخي بالرسمي اول مرة نرى حسيت معناتها غريبه، معناتها استقبلونا استقبال استقبال حضاري. شو نقول لك، انا كتونسي معناتها سافرت في العالم، عمري ما كان عندي استقبال حسيت اكثر من تونس، معناتها استقبال، اخلاق، تربيه، merci beaucoup. حسينا روحنا اكثر. حسينا قاعدين في الجردة والناس جابوا لنا الحلو، جابوا لنا الماكل، يحبوا يزونا الديار. خويا شنو ها، بارك الله فيكم. اول مرة oui قسنطينه، اول مرة mais c'est pas la dernière fois ان شاء الله. كل شيء معناتها structure كيفاش معموله، معناتها مناخ زاد مزيان، بلاد مزيانه، بلاد حلوة وناسها، بارك الله فيكم. تفاجأت بالاستقبال الرائع، مدينة مش نقول رائعة، خشينة ياسر ياسر ياسر. تفاجأت بال accueil نتاع الأمن، بال accueil نتاع العباد. مش حاب نقول لك، ان شاء الله ديما الجزائرية والتوانسه خوات، واحنا ديما خوات باذن الله، وان شاء الله سواء نربحوا ولا نخسروا فرحانين، وان شاء الله كان ربحنا زاد ان شاء الله نربحوا باذن الله، وان شاء الله انتم تربحونا مازامبي، اعطيونا اليوم وخذوا مازامبي. اليوم الاستقبال كان باهي من الاخوة الجزائريين، خاصة في قسنطينه اللي هي مدينة معناها vraiment باهيه، يعطيهم الصحه، وكان ضحكه، وكان رغم اللي المقابلة راهي مصيريه، راهو بصراحة ما نخبيوش مقابله عندها رهان كبير، الا انه معناها الطيبة نتاع الجزائريين كالعادة راهو يعطيهم الصحه، يعطيهم الصحه، واستقبال كان طيب، الواحد يشعر فيه ما فما حتى خوف، ما فما حتى شيء، فهمتني، ويعطيهم الصحه. مدينة جميلة برشا على الاخر. فرحنا باش نعاودوا نجيو بقدرة ربي، ومحليهم الجزيرية على الاخر، وافريقيا دولة. هو زيدني والنتيجه، واش كان النتيجه؟ اما نعطيونا الماتش، صيبونا الماتش، خلينا نربحوا وربحوا مازامبي ونترشحوا احنا زوز. كاين على الاخر، كل شيء كاين، عاملين جونا على الاخر، محلاكم الخوا خوا، باش نربحوكم. قسنطينة رايعة برشا وعبادها ياسر مزيانين. C'est la première fois، عجبتني برشا قسنطينة اخويا. ان شاء الله نجيب la famille ونجي نزور قسنطينة، عجبتني برشا قسنطينة. نتمناو الفوز bien sûr l'équipe ديالنا، فهمتني، الفريق نتاعنا خوت ديالك، فهمتني، وان شاء الله الحظوظ 50-50، ان شاء الله نربحوا. والله استقبال بخير، كويس، جميل، يعطيهم الصحة، ان شاء الله 2-0 ال Club. فرحوا بينا حتى هما كي جاوا، هما فرحنا بيهم، قمنا بالواجب برغم مش في استادنا، وان شاء الله جينا لهنا على 3 points مش نروحوا، ما على بالنا بحتى حد، جينا نشجعوا الافريقي وباي طريقه مش نروحوا كان رابحين ان شاء الله. كيما نقولوها حلوة بزاف، تقولوا انتوما عندكم القناطر وبلاد نظيفة محلاها كو، ان شاء الله مربوحه لينا احنا. تو هما ربحونا في l'aller، احنا نربحوهم في ال retour. لا تبارك الله عليهم خويا، فرحوا بينا والله، لا والله فرحوا بينا على الاخر، والله فرحوا بينا على الاخر، يرحم والديهم خويا. شكرا شكرا. خويا مرحبا. بيك يعيشك، كيف كان الاستقبال؟ ما شاء الله، كرماء جزائريين. واش رايك في مدينة قسنطينه؟ راح نولي، عجبتني برشا ما شاء الله زاد. هذه la première fois اللي راك جيت؟ ال première fois نخش الجزائر ايه، وفرحان على الاخر بزاف، كرماء وما شاء الله وخاوه، ديما خاوه، الجزائر وتونس شعب واحد راهم. مرحبا بك. عايشك سيدي. كان مليح، معناها حاجة كويسه، جزائريين واحنا توانسه، ناس معناها عبارة اخوه. معناها احنا المرة الثانية اللي جيت للجزائر، معناها قسنطينه مدينة سمحه برشا مزيانه. ان شاء الله بال passeport ان شاء الله مجانا، عملناهم بالمثل، معناها باطل والو ما فما شيء، كما احنا دخلناهم معناها هما جاوا دخلونا، عادوا بالمثل معناها، فهمتني. وان شاء الله مربوح على النادي الافريقي ان شاء الله. احنا والجزائريين اخوات راهو، كل مرة نجيو كل مرة نتفاجئوا بالسلوك الباهي والقيم الباهيه والشعب المزيان والشعب الباهي. تاريخنا واحد، احنا تاريخنا واحد من العهد الروماني حتىش الاتراك حتىش التو، نفس التاريخ، غير الاستعمار هو اللي فرقنا فقط، الاستعمار هو اللي فرقنا. هايلة، ديما نجي قسنطينه، نجي l'ascenseur وال téléphérique وشوية قضيات والقصبه ونزل الهواء الطلق. لكم كلام صادم شوي، انا تونسي ومش جمعيتي المفضلة النادي الافريقي، لكن جيتنا مع الجمعية تمثل تونس خاطر واضح، وانا عقلية من الاخر. ما جيت بعقلية. عقلية تونس، تونس تونس، ما دام تمثل ال drapeau التونسي تونس، ونحي علينا من التعصب. كيف كان الاستقبال هنا في الولاية؟ نعم. كيف كان الاستقبال في الولاية؟ يعطيهم الصحة الجزائريين، يعطيهم الصحة، أعز الناس بصراحة يا ودي، يوصلك وين حاجتك، تستخصش حاجة واحد من غير لله في سبيل الله، يرحم والديه، خاوة. استقبال هذا خلق هذا، اللهم صل على النبي، يرحم والديكم. ترحاب كبير. ترحاب كبير من الديوانة من البوليسية، من الشعب الجزائري، الله يرحم والديكم، احنا اخوة. كيفاش شفت الولاية تاع قسنطينه هذه؟ اول خطره جيتها؟ اول خطرة. واش شوف فيها؟ شفت فيها كل خير، كل شيء، حاجة خارقة، راه باهية، الجزائر باهية. انا عندي deuxième Paris ولا خير من باري. اليوم انا عندي باللي ولاد الصغار 50-50. نص نص. نص نص، ما نكلم la vérité. في سوسة ما رحنا لاش، على خاطر لهنا امن من اللي نمشيو لسوسه، وشفت شنو صار في سوسة مع جماهيرنا، ضربوهم وصار لهم ما فهمت كيفاش. ولهنا الجزائر مسافة بعيدة لكن امن من اللي من الملعب سوسه، فهمت كيف؟ وذاك الوالي، واحنا الافريقي رغم اللي مريضه ديما معاها، واقفين معاها، كل انسان امه مريضه تقف معاها، وان شاء الله الفرج يجي على طريق ربي، وان شاء الله معناتها اللي جاي خير. كيفاه شفت ولاية قسنطينه؟ لا، اللهم صل على النبي. واليوم رحنا المسجد، صلينا الجمعة في جامع امير عبد القادر، ما شاء الله، معناتها جامع معناتها متميز، يحكيوا لي عليه، قال لك من ثالث جامع في افريقيا. ما شاء الله، والمدينة كلها جميلة يعني، والترحيب من الكل، من الشرطة حتى من المنافسين، معناتها جماهير شباب قسنطينه معناتها يرحبوا بينا ويقول لي خلي ال voiture نتاعك ما كان احنا نعسوا عليها، مرحبا يرحم والديهم، فهمت كيف؟ ان شاء الله ان شاء الله. لا ما عادش، والله قلت لك انا مرتاح لهنا اكثر من اللي معناتها ما غير عاد ايامات الرباعية. الخير جا معاك، جا الافريقي معناتها جا مع مغاريا والحمد لله. فهمتني، بلاد مزيانه برشا وجايين على جال 3 points وان شاء الله نروحوا بهم. بلاد شابه برشا مزيانه شبابه تبارك الله، استقبال حلو، شعب باهي، تحس روحك في تونس يعني. ان شاء الله زوز بلاش لل Club Africain ان شاء الله. يعطيهم الصحة اخواننا الجزائريين، نعرفوا الشعب التونسي والشعب الجزائري شعب واحد، وان شاء الله اليوم نشوفوا كورة مزيانه وان شاء الله que le meilleur gagne. قسنطينه رائعة رائعة برجولية، مدينة رائعة، مدينة الجسور المعلقة، عدينا وقت ممتاز برشا واستقبلونا احسن استقبال الاخوة الجزائريين. الحمد لله لاباس، هيك عملنا شو، الحمد لله يا ربي، merci l'Algérie. قسنطينة بالنسبة جينا من بلاصة بعيدة برشا، طالبين الربح ان شاء الله، فهمني مع الاولاد برشا معناها من سليمان ان شاء الله فما الربح ان شاء الله. ان شاء الله قسنطينة باهية برشا، عجبتنا البلاصة كل شيء، يرحم والديهم الناس الكل معناها. الاستقبال كان باهي، اللهم صل على النبي، ربي يخليكم الكل، وان شاء الله فما الربح، ان شاء الله فما النتيجة برك. بالطبيعة معروفين نحن والجزائريين ديما اخوات، خاوه خاوه كيف ما تقولوا انتم، فرحوا بينا ويرحم والديكم كيف ما احنا انتم جو لتونس ديما نفرحوا بكم هكا والحمد لله. معروفة ولاية قسنطينه من قبل وتزيد حلوة برشا، بسم الله ما شاء الله. نقولوا استقبال عالمي ورحبوا بينا وفما ناس هزتنا déplac ات بينا ويعطيكم الصحة. مش ديما يحرص خاطر في الجزائر. عالمية قسنطينة عجبتك، وواحد يفتخر انه هو معناتها تولد في بلاد اسمها تونس وفي شقيقة اسمها الجزائر، واحتفلت به في الجزائر وفي قسنطينة. الاستقبال مش مليح ومش مليح، الحاكم يفتش بزاف. الشعب كيفاش؟ الشعب مليح، الحاكم يفتش فينا بزاف، ما نشتيوش التفركيس نحن. الشعب مليح. الولاية تاع قسنطينه كيفاش؟ مليحة.